محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سلموا يا كمبر صلوا على صدر الأمين مصطفى مجاء رحمة للعالمين شمس الضحى محمد بدر الدجى محمد نور الهدى محمد صلوا على محمد الصلاة والسلام عليك رسول الله الصلاة والسلام عليك نبي الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك من به هدانا الله الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين الصلاة والسلام عليك يا محب المساكين الصلاة والسلام عليك يا شافي المجرمين الصلاة